الله، واخيرا راح اطلع. هذا عمتي شو بس هسه صخام سخمني. يا ربي، البيت مقلوب قلاب، طبخ ما طبخه. هسه تعزيني وتسخمني ليش ما طابخه. ولك علي، تعالوا عزلوا البيت وشيلوا الدواشك، هسه تفضحنا ببيتك. قوم. يا ربي، اوف يا ربي، شو وقت ارتاح من هذا البيت؟ هسه ددبكي يقولي كأنك مداهمة امريكية جاية علي، يوميا اتحمل المشاكل مالتك. يا ربي، عزلتوا الدواشك؟ لميتوا؟ اوف يا ربي، شو وقت اخلص؟ الله ياخذني ويخلصني. حظي الفقر، خربت الطلعة.